لالتي مولاتي الزاز اللوز، مرحبا والف الف الف مرحبا في فيديو جديد. اشنو هنايا؟ هنا كاين nouvel arrivage، هنا كاين مبروك العواشر، كاينه العواشر يا لاله، اليوم العواشر. قال لك حني يا لاله، انا يا الحبيبة ديالي البوشيطات رجعوا والكميه اللي فيهم ما شاء الله تبارك الرحمن. هاد الموديلات راه كيمشيو وكيعاودوا يجيو، donc اللي جاتو ما لقاتش راه مازال الخير. donc اول حاجة غنبدا بها هي اللوينات الجداد. واحد الفئة ديال الناس سولوني ووصوني على ال marron ديال croco، donc ها هو disponible local، وسولتوني على الباج ديالو. voilà يا لالتي مولاتي، راه كنقول لك ولا غلطه ولا غلطه ولا غلطه. شوفي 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 زاز زاز زاز. الناس اللي كيسولوا على الداخل ديالو كيفاش داير، هادي راه pochette passe-partout سانتياغو، العلامة التجارية ديالنا ما شاء الله. جيب هنا جبيبات هنايا، donc الفن le noir ديالو كان ما بقاش عندنا في المحل، ها هو رجع disponible. ال multicolore ديالو ها هو رجع disponible. وهاد اللوين هذا الناس اللي جاو لي هاد la semaine وقيدوا النوامر ديالهم في local، حاولوا دوزوا الامانة ديالكم راه رجعات. voilà والفن.